السلام عليكم، كنتمنى تكونوا بخير. نتوما كتشوفوا هذا الفيديو الى اول مره كتشوفوا القناه ديالي، ما تنساوش انكم تشتركوا فيها بالضغط على زر الاشتراك الاحمر اللي كاين لتحت، وتفعلوا الجرس اللي حداه، وديروا لايك الا عجبكم الفيديو. بطبيعه الحال الا عجبكم هاد المره هذه رجعت لكم بسلسله جديده. هاد السلسله عباره على مجموعه ديال القصص. تقولوا لي شيماء مولفه كتعاود لنا القصص، شنو مختلف هاد المره؟ اللي مختلف هاد المره هو انني غنعاود القصه بلا ما نذكر البطل ديال القصه، والقصص يكونوا مختلفين بجميع المجالات. كنتمنى انني نستمر على هذه السلسله، وسميت السلسله غتكون من اكون. دابا ما عليا نقول لكم، خليكم مع الانترو باش نبداو في القصه ديال اليوم. القصه ديال اليوم قصه ديال واحد السيد اللي تعرف بالمواقف ديالو السياسيه، ما تخلعوش. المهم واخا كتسمعوا السياسيه، واحد الانسان اللي معروف بزاف وسهل انكم تعرفوه، غير تبعوا معايا. الشخص هذا تزاد في الخصاص. هاد الخصاصه دي جات ما بين قلميم وتيزنيت، وكان يعني واحد السيد اللي ذكي بزاف وعنده مع السياسه مزيان. وهو كان كينتمي لقبيله سميتها الرقيبات، من القبائل ديال الصحراء. واخا سمعتوا انه ذكي في السياسه، هاد السيد هذا ما عمرو دخل شي مدرسه، ولكن كان من الحفظه ديال القران الكريم، وكان يعني كيفهم مزيان في الفقه والحديث. وللاسف جات واحد الحاجه اللي غيرات له الحياه ديالو. هو من بعد الوفاه ديال الاب ديالو، توفى الاب ديالو وهو عنده 21 عام. من بعد يعني القبيله يعني اتفقت كامله انه هو اللي يكون الشيخ ديال القبيله، واخا هو ما كان رافض هذا الشيء، ما كانش قابل، ولكن يعني اضطر انه هو يكون الشيخ ديال ديك القبيله. هاد السيد هذا تزوج 9 ديال المرات وعنده 26 بنت وولد. بسبب ديال ان هاد كثرت ديال الزواج، هو انه كان كيتزوج كل مره كان خلاف ما بين قبيله وقبيله. هذه كنعرفوها من شحال هذه، فاش كيكون خلاف ما بين جوج ديال القبائل، باش انهم يرجعوا واحد كيتزوج الشيخ ديال هذه القبيله بشي بنت اللي معروفه في هذه القبيله هذه، هكا باش يكون واحد التصالح. هذا السيد هذا المسيره ديالو التاريخيه كتشهد باللي عنده واحد المواقف اللي يعني حاسمه في القضيه ديال الصحراء المغربيه. ومن اهم المواقف اللي دار هذا السيد هذا هو انه في قلب العاصمه الاسبانيه مدريد وقف قدام الجنرال فرانسيسكو فرانكو بلا خوف بلا حتى شي حاجه، وقدام اكبر المسؤولين، وهضر على الضروره ديال الوحده ديال الصحراويين مع الاخوه ديالهم في المغرب. وهنا يعني كان رافض بشكل كامل انه يتعاون مع الاسبان. وهاد الحاجه اللي دار خلات ان الابواب ديال القصر يتفسحوا ليه. وهنا استقبلوا ملك المغرب بالضبط في اكتوبر 1975. هنايا قدم البيعه للملك الحسن الثاني، وهنا الملك حسن الثاني عطاه السلام ديالو كهديه. هذا هو اهم حدث يعني وقع له في الحياه ديالو، خلى ان الحياه ديالو يعني تغير 100 درجه. هذا السيد هذا كان كيظهر مع الملك في مجموعه ديال المناسبات الرسميه. واخر حاجه غنقولها لكم اللي غتقدر ان تعاونكم تعرفوا شكون هو هذا السيد، هو ان هذا السيد هذا ارتبط الاسم ديالو بنكت يعني ساخره عليه. وهاد النكت يعني كلها كذوب، ما كايناش، لحقاش الهدف منها كان هو التقليل من الشخصيه ديالو، ولكن هو ما كانش كاع مسوق، يعني كان كيسمعها وكيضحك، يعني ما مهتمش، لحقاش هو الهدف ديالو يعني وصل له. هذه هي القصه ديال اليوم، وهذه هي الشخصيه ديال اليوم. كنتمنى ان الفيديو يكون عجبكم، اول حلقه من السلسله تكون عجباتكم. دابا بقى عليكم الدور انكم تخليوا لي في التعليقات شكون هو هذا الشخص هذا. شاركوا في التعليقات الاراء ديالكم. ودابا ما عليا نقول لكم بسلام عليكم، حتى نشوفكم في فيديو اخر وفي قصه اخرى. باي باي. ومن اهم شنو من اهم علاش قلتها هكا؟ ايوا هكا، لا شد تفلسيف لاش كات لاش كثرت تفلسيف؟ لاش سهله الجمله كنعقدوا فيها.
السلام عليكم، كنتمنى تكونوا بالف خير وانتم كتشوفوا هذا الفيديو. الى اول مره كتشوفوا القناه ديالي شنو ديروا؟ ما تنساوش انكم تشتركوا في القناه وديروا لايك الا عجبكم الفيديو. بالنسبه للفيديو اللي قبل الجواب ديالو كان هو سعيد الجماني. بزاف د الناس اللي عرفت الاجابه. شكرا لكم حيت شاركتوا في التعليقات. دابا ما عليا نقول لكم، خليكم معايا نطرو باش نبداو القصه ديال اليوم. القصه ديال اليوم قصه ديال عالم مسلم وكيتعتبر من اكبر الجغرافيين، تزاد في شمال المغرب وبالضبط في مدينه سبته. هذا السيد كان رحاله كيحماق انه يزور الدول الجديده. ما تسرعوش، واخا سمعتوا هذه المعلومه خليوني تنكمل، ماشي داكشي اللي في بالكم. هذا السيد زار الحجاز، مصر، القسطنطينيه، ووصل حتى للسواحل ديال انجلترا وفرنسا، وزار مجموعه ديال البلايص في قاره ديال اسيا. من بعد ما سال القرايه ديالو في سبته قرر انه يمشي يكمل الدراسه ديالو في قرطبه. في قرطبه خدا علم ديال الفلسفه، علم الطب، وعلم ديال النجوم. ولكن من بعد سقوط ديال الدوله الاسلاميه اختار انه يمشي يعيش في صقليه. صقليه كان الملك روجر كيحماق على العلماء والعلم وكيتسطع عليهم، وعلى داكشي يعني فاش عرفوا انه جاي استقبلوا واحد الاستقبال اللي كبير بزاف وفرح به. حاول هذا الشخص هذا انه يشرح للملك النظريه ديالو على الموقع ديال الارض بالنسبه للفضاء الخارجي، وباش يشرح له هذه النظريه هذه ابسط حاجه خدا هي بيضه جابها حلها، وهو يجسد ان راه الصفر ديال البيض هو الارض، وداك البياض ديال البيضه هو الفضاء الخارجي اللي داير على الكره الارضيه. الملك امره انه ينقش خريطه العالم في واحد الكره من فضه ونقشها، ولكن للاسف قال انه يعني ضاعت في ثوره من ثورات اللي كانوا وقعوا في صقليه. وهذا السيد هذا الف كتاب اللي خدم منه واحد الوقت طويل، يعني كون نقول لكم غادي تصدموا، خدم منه 15 عام ديال الوقت وهو كيكتب في هذا الكتاب اللي سميتو نزهة المشتاق في اختراق الآفاق. هذا الكتاب هذا خدم منه هذا الوقت الطويل كله، لحقاش كان كيوصف به كل منطقة كان زارها، وكان كل منطقه كيرفقها بخريطه ديالها. وكان هذا الكتاب هو اول كتاب يعني كترسم فيه خريطه يعني بدقه. وتخيلوا ان هذا الكتاب يعني بقى مرجع مده طويله للاوروبيين. هاد السيد هذا كان كيحماق على المدينه ديالو اللي هي سبته، ولكن يعني الحياه ديالو قضاها كلها في صقليه وتوفى في صقليه. هذه هي القصه ديال اليوم. كنتمنى ان القصه تكون عجبتكم وانكم مشيتوا مع التسلسل وحاولتوا انكم تكتشفوا شكون هي الشخصيه ديال اليوم. المهم دابا ما عليا نقول لكم بسلام عليكم حتى نشوفكم في فيديو اخر وفي قصه اخرى. ما تنساوش التعليقات لتحت. باي باي. عجبتنيش كاع ما سجلت الصوت. القصه ديال اليوم قصه ديال واحد العالم اللي معروف اللي تعرف راه صحيح. اش هاد اللغه عاودي. عليكم، كنتمنى تكونوا بالف خير وانتم كتشوفوا هذا الفيديو. الى اول مره كتشوفوا القناه ديالي ما تنساوش انكم تشتركوا فيها بالضغط على زر الاشتراك الاحمر اللي كاين لتحت، وتفعلوا جرس اللي حداه، وديروا لايك الا عجبكم الفيديو. بالنسبه للشخصيه ديال الحلقه اللي فاتت كانت هي شريف الادريسي. شكرا للناس كاع اللي شاركوا في الفيديو اللي فات. صراحه هاد الشخصيه هذه يعني قرات عليها غير بالصدفه، ويعني حسيت بالفخر، واحد الحاجه اللي ما كنت انا كنعرفها، على داكشي هزيتها وبغيت نشاركها معكم. يعني فخر لينا انه يكون اول واحد كيرسم خريطه في العالم بكل دقه يكون مغربي. على داكشي حاولت انني نجيبو لكم باش نتوما تعرفوا عليه. دابا ما عليا نقول لكم، خليكم معايا نطرو باش نبداو في القصه ديال اليوم.
اليوم قصه ديال واحد السيده اللي عندها طموح سياسي كبير، وقدرات انها تهرس داك المثل اللي كيقول المراه شاورها وما دير برايها. غنبدا القصه من البلاصه اللي كلنا عارفين. الامبراطوريه ديال المرابطين طلعت في الوقيته اللي طاحوا فيها الادارسه. في هذه الوقيته هذه اللي غيطيحوا فيها الادارسه وغيطلعوا فيها المرابطين كانت نضال الروينه، وكانت واحد المنطقه سميتها اغمات اللي كانت عايشه فيها هاد السيده هذه. وهاد اغمات كانت كتعتبر مركز ديال التجاره، وكان الاب ديال هاد السيده تاجر، ويعني وكان لاباس عليه. وكان وقت ما كيجي من السفر ديالو كيجيب السلعه كان كيجيب لها يعني حوايج اكسسوارات، يعني كيجيب لها كتوبه، وهي كان الهم ديالها الوحيد هما دوك الكتب اللي كان كيجيب لها الوالد ديالها. كان كيجيب لها كتب الهندسه، كتب الطب والعلوم وطب الاعشاب، وكانت كتخرج وكتحاول انها تجرب داكشي اللي كتقرا بالنسبه للطب الاعشاب، لدرجه ان القبيله فين كانت عايشه كانوا كيعتقدوا انها ساحره. واحد النهار حاكم ديال اغمات قرر انه يزوج اجمل بنت عنده في اغمات للشيخ ديال اوريكا اللي هو كان يوسف الوطاسي. وسبب هذا الزواج هذا هو باش تقوى العلاقه السياسيه بين هاد الجوج، بين اغمات واوريكا. ولكن هي ما كان عندها حتى شي اختيار انها ترفض، ولكن هذه كانت مرحله من المراحل الاولى ديالها باش تتعلم اللعبه السياسيه مزيان. لحقاش الشيخ ديال اوريكا يعني بحكم انه شيخ كبير كانوا كيتجمعوا بزاف عنده الناس وكانوا كيتناقشوا في السياسه، وهي في دوك المجالس كانت كتسمع وكتاخذ الخبره. كاين للاسف اوريكا كانت مهدده من طرف بني فرن اللي كان حاكمها القوط المغراوي. دار حرب على اوريكا وغلب في هذه الحرب هذه، وهنايا يوسف الوطاسي هرب وخلى السيده ديالنا بوحدها. هنا تغرم بها القوط المغراوي وهو يتزوج بها. هي ما كانش همها واش قابله ولا ما قابلاش، يعني هذا الزواج واش زعما هي راضيه عليه ولا ما راضياش عليه، اكثر ما انها كانت كتاخذها في حياتها كتجربه انها تزيد تعلم الحكم والسياسه مزيان. وكانت هذه ثاني مرحله في الحياه ديالها باش انها تزيد تعلم السياسه اكثر واكثر. ولكن هذا الزواج هذا ما كملش، يعني بقى غير شي اعوام قليله من بعد جا واحد الحدث اللي غير لها حياتها 100 درجه. طبيعه الحال المرابطين بداو كيقواو، الجيش ديالهم كبر، بداو كيوحدوا المغرب، وصلوا لاغمات، دخلوا في حرب وهما يغلبوا المرابطين. هنا القائد ديال المرابطين تغرم بالسيده ديالنا. حنا وقت ما سمعنا المرابطين كربطوا السميه مع يوسف بن تشافين، ولكن القائد في ديك الوقيته فاش دخلوا في حرب مع اغمات كان القائد هو ابو بكر اللمتوني، وتزوج بها. وكانت هذه هي المرحله الثالثه في الحياه ديالها باش انها تزيد تعلم السياسه. ولكن للاسف من بعد كان جا خبر لابو بكر المتوني ان نضال روينه في الصحراء ما بين جوج ديال القبائل، واضطر انه يمشي. ولكن يعني شوفوا الشهامه والرجوله والموقف ديالو الرجولي اللي دار هنايا، هو انه مشى عندها قال لها شوفي انت مراه يعني ما تقدريش على جوج ديال الصحراء، وانا ما ضامنش راسي واش غادي نرجع ولا ما غنرجعش، على داك الشيء غنطلقك. بصح طلقها، ولكن ماشي حد هنا وقفت، لا، مشى عند ولد عمو ووصاه عليها وقال له راه هي مرا مسعوده، وفاش تالي العده ديالها تزوج بها. وبطبيعه الحال خلى له حتى الحكم ديال المغرب، وكتب رساله لها هي وقال لها فاش تالي العده ديالك تزوجي بابن عمي. شكون هو ابن عمو؟ هو يوسف بن تشافين. وفسلت العده ديالها تزوجت بيوسف بن تشافين، وهذا كان حلم من احلامها. هي كانت عندها واحد المقوله شهيره فاش كانت يعني كان كيجيوها عروض ديال الزواج قبل ما تتزوج، كانوا كيقول لها الناس زعما علاش زعما كترفضي هاد العروض، كانت كتقول لهم لا يتزوجني الا من يحكم المغرب. هذه كانت من اشهر المقولات عندها. يوسف بن تشافين من نهار تزوجها هو كيشوف غير الخير في حياته والربح في حياته، وهو كان كيشاورها في اي حاجه، يعني صغيره كبيره في كل شيء كان كيشاورها، وكان كيجبدها حتى في المجالس ديالو كيقول لهم والله هاد السعد هذا اللي حنا فيه دابا بسبب المشوره ديالها. وهي كانت بطبيعه الحال يعني كتغازلو كتقول له ساجعل منك سلطانا كبيرا يحكم المغرب باكمله. وهاد الحاجه هذه باش دارتها عاوناتو يعني في التجاره، عاوناتو سياسيا. وكما قلت لكم هي الاب ديالها يعني تاجر، وكانت عندها خبره حتى في التجاره وعندها حتى الفلوس، وعاوناتو باش انه يكبر التجاره ديالو باش يمول منها يعني الجيش والدوله. وكانت كتشجعه انه يزيد يوسع الفتوحات ديالو. بين ليله وضحاها رجع يوسف بن تشافين والجيش ديالو والدوله اللي كيبني المغرب الجديد اقوى دوله. والقيمه ديال يوسف بن تشافين كبرت اكثر واكثر بين الملوك. ولكن جا واحد النهار اللي وقعت واحد الحاجه زعزعات شويه يوسف بن تشافين، وهي الرجوع ديال ابو بكر اللمتوني. هذه ما كان ضرب لها حساب، سمع باللي راجع يعني وخاف. هنا جات عنده هاد السيده الرزينه الذكيه قالت له اسمع ولد عمك انا كنعرفو مزيان باللي راه ما عندوش مع الحروب ما بين جوج مسلمين،
يعني ما كيبغيش هاد الحاجه هادي. على داكشي انا غنقول لك فاش غتمشي تتلاقى معاه غتدي الجيش ديالك وغتدي قدام الجيش ديالك جمال محمله بسلعه، وغتمشي فاش غادي تلاقى به ما غتهبطش من فوق العود ديالك، غتبقى فوق العود ديالك وغتخلي بينك وبينه مسافه ديال الوقار. انا نشوفوا الذكاء اللي خدمات، يعني خدمات بروتوكول لغه الجسد. هاد اللغه هادي ما كيفهموها غير السياسيين الكبار، يعني لغه ما فيها لا هضره لا والو، غير لغه جسد وبروتوكول غنوصل لك الميساج بلا ما ندخلوا في نقاش. وطبيعه الحال ابو بكر المتوني فهم باللي يوسف بن تاشافين بغى يبقى حاكم على المغرب، وانه بدوك الجمال المحملين بالسلعه بغى يعاونوا على الحكم ديال الصحراء. وهاد الحاجه هادي نادرا ما كتوقع بين جوج ديال الحكام، ديما كيوقعوا حروب. وكانت هاد السيده هادي من اكبر الاسباب اللي نقدات الدوله المرابطيه. ومن بعد عاونات الزوج ديالها باش يكبر مدينه مراكش، وكانت هي بمثابه مهندسه هي اللي كانت كتعطيهم البلايص ديال القنوات المياه والحدائق فين يكونوا، وكانت كتعطي قيمه كبيره للحدائق، وكانت كتعتبر ان يعني الترفيه على الناس يعني كيزيد في الانتاجيه ديالهم والوفاء ديالهم للدوله ديالهم. المهم هذه هي القصه ديال اليوم، وهذه هي الشخصيه ديال اليوم. كنتمنى انكم تكونوا تبعتوا معايا وذكرت لكم بزاف ديال الاسماء اللي يقدروا انكم يعاونوكم باش تعرفوا شكون هي الشخصيه. المهم ما تنساوش التعليقات لتحت وشاركوا بزاف. ودابا ما عليا نقول لكم بسلامه عليكم حتى نشوفكم في فيديو اخر وفي قصه اخرى. باي باي. كنت كتاخذ الخبره انا شويه قلتها غلط نعاود قلتها صحيحه وخصها صيفطي جمله على قدها نعاود اش من كلمه كنت نختار شي كلمه من راسي شويه. خدي نفس عميق بدايه. اوكي السلام عليكم، كنتمنى تكونوا بالف خير وانتم كتشوفوا هذا الفيديو. الى اول مره كتشوفوا القناه ديالي ما تنساوش انكم تشتركوا فيها بالضغط على زر الاشتراك الاحمر اللي كاين لتحت، وتفعلوا الجرس اللي حداه وديروا لايك الا عجبكم الفيديو. وبالنسبه للشخصيه ديال الفيديو اللي قبل كانت هي زينب النفزاويه. كنشكر الناس كاع اللي شاركوا في الفيديو اللي فات. دابا ما عليا غنقول لكم خليكم مع الانترو باش نبداو القصه ديال اليوم. اليوم قصه ديال جوج ديال الملوك، وهاد القصه تذكرات في القران الكريم. كانوا بني اسرائيل واحد الامه اللي قويه بزاف، يعني كانوا متبعين الدين ديالهم، كانوا عايشين مهانين. نهار بعدوا على الدين ديالهم الله عز وجل غضب عليهم وهو يبعث لهم ابتلاء، والابتلاء كان على شكل قوم اللي دمرهم ودلهم، دالهم الديور ديالهم، داو لهم الاراضي ديالهم، يعني يعيشون في واحد الذل او عايشين في ديك الحياه مده طويله. من بعد ملوا وهما يتجمعوا الائمه ديال القوم، الناس اللي لاباس عليهم في القوم، صحاب بحال تقولوا الشخصيات القوم، مشاو عند نبي الله اللي كان في ديك الوقيته ما تقالش الاسم ديالو في القران، ولكن تذكر اسم ديالو في كتاب سماوي اخر، ما عقلتش على السميه باش ما نفتيش، ولكن تقال ان سميتو صموئيل. مشاو عنده وقالوا له عفاك ان الله عز وجل باش ان يحدد بيناتنا شخص واحد يكون ملك علينا، باش هكا يعني نتحاربوا يعني تحت رايه وحده، يعني يكون واحد هو الحاكم علينا. قال لهم واش نتوما متاكدين؟ يعني حتى نبي الله في ديك الوقيته يعني عارف ان بني اسرائيل واحد القوم يعني كيرجعوا في الكلمه ديالهم في دقيقه، يعني يقدروا
يخلقوا لك 100,000 عذر باش انهم ما يتهربوا. هما يقولوا له شكون ما يبغاش يحارب في سبيل الله، حنا لا بغينا نحاربوا في سبيل الله وما بقيناش راضيين بهاد الدول اللي حنا عايشين. المهم بداو كيهضروا معاه، قال لهم واخا. دعا الله عز وجل واستجب للدعاء ديالو وحدد واحد الشخص من بيناتهم. جاو عنده النهار الثاني هو يقول لهم فلان الفلاني اختار الله عز وجل. كيف ما قلت لكم بني اسرائيل ديما خصهم يعقبوا. مهم قالوا له كيفاش هذاك الشخص يكون حاكم علينا، ما هو لاباس عليه، ما هو ولد شي شخصيه معروفه، ما يعني بداو كيحاولوا انهم يعاقبوا. قال لهم انايا يعني كندعي الله وكنستجب للاوامر ديال الله. قالوا له حنايا بغينا شي دليل باش نتاكدوا بلي هذاك الشخص هو الشخص اللي اختاروا الله بصح. قال لهم واخا. مشاو النبي الله عاوتاني دعا الله عز وجل واستجب له الدعاء ديالو. رجعوا عنده مره اخرى قال لهم غتمشيو للبلاصه الفلانيه غدا غتلقاو تابوت العهد. هاد تابوت العهد كانوا فيه بقايا ديال سيدنا موسى عليه السلام وسيدنا هارون وبعض اللوحات ديال التوراة. وكان في المعتقد ديالهم انهم فاش كياخذوه معاهم في الحروب كانوا كيربحوا وكان تسرق لهم بطبيعه الحال، لحقاش كما قلت لكم عاش واحد الدل وكان يعني هجموا عليهم الناس وخداوه ليهم. وبصح مشاو لديك البلاصه من بعد هما يلقاو داك تابوت العهد رجع. يعني صافي هذاك الشخص راه هو اللي غادي يكون ملك ديالكم بغيتو ولا ما بغيتوش. المهم بداو كيتجهزوا للحرب وبطبيعه الحال يعني فئه صافي انسحبات مازال ما دخلتش في التدريبات اصلا كاع لحقاش ما قبلوش بداك القرار. ممكن ما قلت لكم هما ديما كيتهربوا. كيفاش جهزوا مزيان هما يشدوا الرحال ديالهم باش انهم يتحاربوا وهما شادين الرحال ديالهم. هما مسافه طويله بطبيعه الحال وسط الصحراء. هنايا تالا ليهم الماء بقاو غاديين صافي ماتوا بالعطش. واحد الوقيته وبان ليهم واد. هنا الملك ديالهم قال لهم بلاتي حتى واحد ما يشرب، هذا ابتلاء من عند الله. وليت زعما شرب راه ما غاديش يبقى مني، يعني غادي صافي ننسحب من الحرب. قال لهم ولكن غنسمح لكم غير بغرفه، يعني داكشي اللي تهزيكم يديكم صافي، يعني هادشي اللي غتشربوا. بطبيعه الحال يعني كان دار هاد الحاجه هادي غير باش يختبر شكون غيبقى معاه وشكون اللي ما غيبقاش معاه. المهم بطبيعه الحال فئه كثيره شربات، فئه قليله اللي بقات معاه. تقال انها 300 واحد 300 وشي حاجه. مهم ما نقولوش، المهم هو فئه يعني واحد الناس اللي قلال بزاف اللي بقاو معاه. هنا كملوا الطريق. فواحد البلاصه بدا كيبان لهم العدو، الملك مع الجنود ديالو. جنود ما كيتعدوش يعني بالعين ولا يعني جنود كتار الاف، ناس كتار. وهنايا الناس اللي الايمان ديالهم ضعيف بداو كيهضروا قالوا كيفاش حنا غنغلبوا هاد الناس كاملين. ودوك الناس اللي الايمان ديالهم قوي قال لهم راه شحال من فئه قليله غلبات فئه كثيره باذن ديال الله. المهم الجيش ديال الملك اللي طاغي هنا والجيش ديال الملك اللي اختار الله عز وجل هنا في داك العدد ديال الحروب يعني كيخرج واحد من هنا وكيخرج واحد من هنا وكيدابزوا عاده من بعد كتبدا الحرب. من هاد الجيش هذا خرج الملك براسو، ومن هاد الجيش هذا الملك دار عندهم قال لهم زعما شكون يدخل في حرب معاه. هو يهضر واحد فتى شاب ما بينش عليه اصلا واش غادي يدخل مع ملك الاخر وغادي يغلب، ما بينش عليه الهيئه ديالو. قال لهم انا، وطرح السؤال الملك 3 ديال المرات وكان نفس الشخص كيجاوب. وداك الفتى كان هو داود عليه السلام. ديك الساعه ما كان باقي ما كانش نبي. مهم هز حجره دارها في المقلع ديالو ودخل وبدا كيدور في داك المقلع وهو يضرب الحجره ديالو وجات في الراس ديال الملك طاحه وحده. هنا الجيش ديالو يعني تزعزعوا، الملك ديالهم طاح، الملك ديالهم مات بدقه واحده. بداو كيخافوا، اغلبيه بداو كيهربوا. هنايا دخلوا يعني هادو دخلوا مع هادو في حرب، وبطبيعه الحال غلبت الفئه قليله غلبت الفئه الكثيره باذن ديال الله. دابا بقى عليكم الدور انكم تجاوبوني في التعليقات شكون هما هاد جوج الملوك. حاولوا انكم تخمنوا تعرفوهم، ساهلين يعني ما صعبش. المهم دابا ما عليا نقول لكم السلام عليكم حتى نشوفكم في فيديو اخر وفي قصه اخرى. باي باي. الملك مع الجيوش ديالو، مع الجنود، شنو جيوش جنود ماشي مشكل. كملوا. طوبيس
الفيديو اللي فات خصني نقول نخليكم مع الانترو باش نبداو القصه ديال اليوم. فين هي هاد الاثنين؟ السلام عليكم، كنتمنى تكونوا بالف خير وانتم كتشوفوا هذا الفيديو. الى اول مره كتشوفوا القناه ديالي ما تنساوش انكم تشتركوا فيها بالضغط على زر الاشتراك الاحمر اللي كاين لتحت وتفعلوا الجرس اللي حداه وديروا لايك الا عجبكم الفيديو. بالنسبه للشخصيه ديال الفيديو اللي فات كانوا هما طالوت وجالوت. شكرا كاع الناس اللي شاركوا في الفيديو اللي فات. ودابا ما علينا نقول لكم خليكم مع الانترو باش نبداو في القصه ديال اليوم. بنت شخصية في عام 1887 وبدا حياته كمحقق وهو مازال طالب جامعي. من بعد قرر انه يحترف المهنة ديال التحقيق، وكان عنده واحد الرفيق ديالو اولا الدرع الايمن ديالو كان سميتو الدكتور واتسون، وكانوا عايشين بجوج في واحد الدار اللي كانت كتمتلكها واحد السيده اللي سميتها هادسون. وكان عنده مشكل معها بسبب الشخصيه ديالو غريبه والقضايا ديالو، وبسبب الشخصيه ديالو كان عنده مشكل حتى مع خوه هو كان موظف حكومي كبير بزاف ومهم في انجلترا، حتى هو كانت عنده القدره ديال انه كيحل القضايا ممكن اكثر من القدره اللي كانت عند الشخصيه اللي كنعودوا عليها اليوم. ولكن الاختلاف اللي بيناتهم ان الشخصيه اللي كنعاود عليها اليوم كان كيمشي مور الخويط ديال القضايا حتى كيحلها، عكس ديال خوه ما كيبغيش يدير شي مجهود اللي هو قوي، وفي نفس الوقت كيبغي بزاف الخدمه ديال المكاتب. المساعد ديالو الدكتور واتسون كيوصفوا باللي واحد الشخص اللي غريب الاطوار واسلوب ديال الحياه ديالو مختلفه ومتخلفه وما عزيزش عليه النظام ولا الترتيب. في نفس الوقت هو انسان اللي واثق بنفسه بزاف لدرجه ديال الغرور والغطرسه. واخا هو مغرور يعني ما مهتمش اصلا الشهره، يعني كان الهم ديالو والمتعه ديالو هي الحل ديال القضايا. وقال عليه انه هو ما عندوش مشاعر يعني وما عندوش عواطف، ما كيخدمهمش بجميع الاشكال ديالها، كانت حب ولا صداقه. وفي الاول كاع كان كيعتبر يعني الدكتور واتسون غير شريك معاه في السكن وانه كيعاونوا في التحقيقات، ولكن مع الوقت طورات بيناتهم علاقه ديال صداقه اللي قويه بزاف. وفي عام 1893 قرر الكاتب انه ينهي سلسله القصص. ايه كما سمعتوا، الكاتب هذا المحقق هذا خيالي. هذه المعلومه اللي غنقولها لكم هي ان الكاتب استوحى هذه الشخصيه الخياليه من شخصيه واقعيه ديال واحد الاستاذ كليه الطب في اسكتلندا كان سميتو جوزيف بيل. طريقه هذا الاستاذ هذا باش يعرف الحاله ديال المريض غير من واحد الملاحظات بسيطه، الكاتب خدا هذه الحاجه هذه وحطها في الشخصيه باش انه يلقى الادله ويلاحظ بزاف ديال الحوايج يعني بتفاصيل بسيطه باش يحل القضايا ديالو. وكان كتب قصه سميه ديالها المشكله الاخيره باش ينهي بها الشخصيه. هو قرر انه ينهي هاد السلسله ديال القصص لحقاش كان كيشوف انها كانت كتشغلو على حاجات اخرين مهمه في حياته. وفي نهايه القصه وقعات مدبزه من بين البطل ديالنا وما بين العدو ديالو بروفيسور مورياريتي، وفي الاخر كاع ديال المدبزه طاحوا بجوج من فوق شلال في سويسرا. ومن بعد هاد القصه ما نقول لكم شنو وقع في المجتمع الانجليزي. المجتمع الانجليزي كان مؤثر بزاف بهاد القصص لدرجه انهم كانوا كيساينوها امتى غتنزل، وحتى العائله الملكيه كانت كتساين هاد القصص يعني فارغ الصبر. تخيلوا الدرجه ديال التاثر بهاد القصص ديال هاد البطل هذا ان الشعب الانجليزي رجعوا كيلبسوا يعني حوايج كحل كنوع من انواع الحداد. والعائله الملكيه كانت في واحد الحاله ديال الصدمه، واكثر من 20,000 شخص لغاو الاشتراك ديالهم في المجله اللي كانت كتنشر يعني القصص ديال هاد الشخصيه بشكل يعني منتظم. تخيلوا يعني التاثير ديال هاد الشخصيه هذه في المجتمع الانجليزي لدرجه انه يعني توقع هزه ثقافيه في المجتمع. ومن بعد 8 سنين ديال التوقف بالضبط في 1901 الكاتب ارثر كونان نزل قصه قصيره كتدور الاحداث ديالها يعني قبل
ما تموتش الشخصيه. وفي عام 1903 قرر الكاتب انه يعاود يعيش الشخصيه مره اخرى، وشرح في الروايه ان حادثه الموت يعني كانت مجرد خدعه يعني من الشخصيه باش تخدع الاعداء ديالها. وافترض التوقف ديال القصص مازال معروفه لحد دابا في انجلترا بسميه ديال التوقف الكبير، وموراها بقات شخصيه واحد الشخصيه اللي شعبيه في انجلترا. كتب الكاتب على الشخصيه 56 قصه قصيره و4 ديال الروايات، وكانت اخرهم سلسله ديال القضايا في عام 1927. ولكن من بعد 3 سنين توفى الكاتب، ولكن بقات الشخصيه عايشه معنا حتى لدابا، وتحولت لافلام ومسلسلات واعمال فنيه اللي كبيره. واشهرها كان مسلسل باسم ديال الشخصيه، كان بدا العرض ديالو في 2010. والمسلسل كان كيعتمد على القصص اللي عاودها الكاتب، ولكن يعني فيها تغيير ديال بعض الاحداث وبعض الحوايج زعما باش تناسب مع الوقت الحالي. من عام 2010 حتى 2017 بي بي سي ونتفليكس نتجوا 4 المواسم. هاد 4 المواسم كلها ناجحه وحققت يعني مليارات ديال المشاهدات. بدايه 2020 اعلنت نتفليكس انها بدات في انتاج ديال الموسم الخامس، ويعني من المترقب انه يتعرض في هاد السنه هذه اللي حنا فيها، مازال ما محددتش الوقت بالضبط امتى. وهذه هي القصه ديال اليوم. وين دابا معليا نقول لكم حاولوا انكم تركزوا مزيان وتعرفوا شكون هي الشخصيه، وخليوا لي في التعليقات الاجوبه ديالكم. ودابا معليا نقول لكم بسلام عليكم حتى نشوفكم في فيديو اخر وفي قصه اخرى. باي باي. الشعراء على الشعراء قال تيست سكت عفاكم. لا اش كنقول انا؟ السلام عليكم، كنتمنى تكونوا بالف خير وانتم كتشوفوا هذا الفيديو. الى اول مره كتشوفوا القناه ديالي ما تنساوش انكم تشتركوا فيها بالضغط على زر الاشتراك الاحمر اللي كاين لتحت، وتفعلوا الجرس اللي حداه، وديروا لايك الى عجبكم الفيديو. باللايك ديالكم غنعرف بلي المحتوى ديال القناه ديالي كيعجبكم، وان الفيديو ديالي يزيد يطلع اكثر عند الناس اكثر في اليوتيوب. بالنسبه للشخصيه ديال الفيديو اللي فات كانت هي شارلوك هولمز. شكرا كاع الناس اللي شاركوا في الفيديو اللي فات. دابا ما عليا نقول لكم خليكم مع الانترو باش نبداو في القصه ديال اليوم. في يوم 16 ابريل 1889 تزاد ممثل انجليزي اللي قدر يحفر الاسم ديالو في تاريخ هوليوود والسينما العالميه. تزاد في لندن بالضبط، والام ديالو والاب ديالو كانوا كيخدموا في مجال ديال التمثيل وديال الغناء في الاوبرا مع الفرق المسرحيه. واخا انه تزاد يعني في عيله فنيه، واخا هكاك يعني كانت الحياه ديالو تعيسه، لحقاش الاب ديالو كان مدمن ديال الكحول وتخلى على العائله ديالو وخلاك المسؤوليه كامله على الزوجه ديالو. الام ديالو ما كانش عندها شي مدخول مادي من بعد ما تخلات على التمثيل والغناء، كان يعني المدخل المادي الوحيد هو الخياطه. ومن بعد يعني تعرضت لفقر الدم، لحقاش كانت يعني كتحرم راسها من الماكله باش توفر الشخصيه ديالنا ديال اليوم والاخ ديالو. ومن بعد فتره طويله بانوا عليها اعراض الاكتئاب، واضطرات انها تدخل للمصحه نفسيه وبقات كتعالج مده طويله، ولكن للاسف من بعد توفات. ومن بعد الشخصيه والاخ ديالو اللي كبر منه ب4 سنين انتقلوا لدار الايتام باش يعيشوا فيها، ودوزوا الطفوله ديالهم كلها تما. واخا ان حياتهم كانت تعيسه وكلها كآبه، ولكن كانت واحد المنبع ديال الالهام ليهم، لحقاش الام ديالو كانت علمته بزاف على المسرح والموسيقى، وهذا الشيء اثر فيه بشكل كبير وخلاه انه يتجه للفن. وبفضل المعارف ديال الاهل ديالو في المجال الفني قدر انه يخدم في فرقه ديال الرقص الايقاعي، وبقى معهم واحد الوقت طويل لحد ما قدر انه يتواصل مع وكالات للفنون المسرحيه،
وقدر انه ياخذ دور ديال شارلوك هولمز. وفي نفس الوقت كان كيخدم مع الاخ ديالو في بيع ديال الصحف، وحتى كيمسحوا حتى الصبابط باش هكا يقدروا انهم يحسنوا يعني الدخل ديالهم. وبقات الشخصيه يعني ما بين الفرق المسرحيه لحد ما شارك مع الفرقه ديال الفنان البريطاني فريد كارنو. وهاد الفرقه كانت من اشهر الفرق ديال التمثيل الصامت في انجلترا في ديك الوقيته. وهاجر معاهم لامريكا، وسبب الخفه ديال الدم ديالو على المسرح قدر انه يلفت الانتباه ديال المخرج ماكس نيت، وهنا تفتح ليه باب الدخول ديال عالم السينما. بكثر ما كان مؤثر يعني بالحياه اللي كان عاشها، قرر انه يخلق واحد الشخصيه يعني الملامح ديالها كترمز للمعاناه اللي كان داز منها، وبقى مشهور بديك الشخصيه وبان بديك الشخصيه يعني في مجموعه ديال الافلام ديالو. وقدرات هاد الشخصيه انها تحقق واحد التاثير كبير في المجتمع الامريكي، وناس كثيره بدات كتلبس نفس اللباس ديالو وبدات كتقلد نفس المشي ديالو. وهذا الشيء خلى مجله تايم الامريكيه تصنف اسم ديالو من اهم 100 شخصيه مؤثره في القرن العشرين. وبقى غادي في تحقيق النجاحات ديالو لحد عام 1917 قدر انه يكون من بين نجوم الصف الاول، وقرر انه يدير شركه الانتاج خاصه به سماها يونايتد ارتست، وبدا كيدير الاخراج وكيمثل وكيلحن الموسيقى التصويريه للافلام ديالو. كان اول واحد كيدخل الموسيقى التصويريه للسينما الصامته. هو كان كيبغي انه يعبر على التوجهات ديالو السياسيه، وكان كيدعم النظام الاشتراكي، وهذا الشيء كان كيبينو في بزاف ديال الافلام ديالو. هذا الشيء اثر عليه بشكل كبير وقلل من الشعبيه ديالو في الفتره ديال الاربعينات. حقاش المجتمع الامريكي في ديك الوقيته كان كينحاز للراسماليه، واي واحد كيعبر على الميول ديالو للنظام الاشتراكي كان كيكون واحد الانسان اللي منبوذ. هذا الشيء خلاه انه يتعرض لمساءله قانونيه وتمنع من تجديد الاقامه في امريكا. وهذا الشيء خلاه انه يمشي يعيش في سويسرا، ومن بعد 20 عام بالضبط في عام 1972 تغيرت السياسه الامريكيه، وهكا عرضوا عليه انه يرجع مره اخرى لامريكا باش يعطيوه الجائزه ديال الاوسكار على الاعمال ديالو كامله. وبصح رجع لامريكا باش يشد الجائزه وسط واحد الاحتفال اللي كبير بزاف. وهاد الشخصيه تزوج بممثله سميتها اونا، ما قلتش على الكنيه ديالها، وولد منها 8 ديال الولاد. في اخر ايام حياته قرر انه يالف كتاب يعاود فيه القصه ديال الحياه ديالو، يعني من الطفوله والمعاناه حتى للنجاح ديالو. وفي نهار 25 ديسمبر 1977 توفى الشخصيه بسكته دماغيه على عمر 88 سنه. ومورا يعني بالوفاه ديالو شهوره تسرق التابوت ديالو من طرف ديال جوج ديال المتشردين، وهكا غيكون هاد الشخصيه متهنه لا في حياته فاش كان عايش ولا من بعد الوفاه ديالو. ولكن هاد الشخصيه تبقى ذكيه بزاف لحقاش قدرت انها تغير يعني المعاناه والحزن اللي كانت عايشاه لسعاده، وقدرت انها ترسم الضحكه على ملايين ديال الناس. هذه هي القصه ديال اليوم، وهذه هي الشخصيه ديال اليوم. كنتمنى انكم يعني حاولتوا انكم تعرفوا شكون هي الشخصيه. الا عرفتوا قولوها لي في التعليقات، كيهمني انني نعرف واش عرفتوا ولا لا، وكنقرا جميع التعليقات ديالكم. ودابا ما عليا نقول لكم بسلامه عليكم حتى نشوفكم في فيديو اخر وفي قصه اخرى. سلامه. عليكم، كنتمنى تكونوا بالف خير وانتم كتشوفوا هذا الفيديو. الى اول مره كتشوفوا القناه ديالي ما تنساوش انكم تشتركوا فيها بالضغط على زر الاشتراك الاحمر اللي كاين لتحت، وتفعلوا جرس الحداث وديروا لايك الى عجبكم الفيديو. بالنسبه للشخصيه ديال الفيديو اللي فات كانت هي تشارلي شابلن. شكرا كاع الناس اللي شاركوا في الفيديو اللي فات. ودابا ما عليا نقول لكم خليكم مع الانترو باش نبداو في القصه ديال اليوم.
24 يونيو 1987 بالضبط في مدينة سميتها روساريو في بلاد الفضة. تزاد ولد يعني في واحد العائلة اللي بسيطة قدر انه يغير التاريخ ديال كرة القدم. من بعد ما كبر شوية بدا كيخرج كيلعب مع الخوت ديالو مع صحاب ديالو يعني في الزنقه الكره، وكان يعني كيدير شي حوايج اللي ما كيقدر يديرهم حتى شي واحد، وما كان حتى شي حد كيقدر انه يحيد له الكره. يعني من الصغر ديالو كانت باينه ان عنده واحد الموهبه اللي ما كاينه عند حتى واحد، واخا ان الدراري مع ما كان كيلعب يعني الهيئه ديالهم ولا الحجم ديالهم يعني كبر منه، واخا هكا كان كيغلبهم. جداه قدرات انه تدخلوا لواحد النادي ديال الناشئين في بلاد الفضه في عام 1994، وكان في ديك الوقيته عمره 8 سنين، وقدر انه يحقق مع الفريق واحد الاداء اللي مزيان بزاف. واخا هكاك العائله ديالو بدات كتلاحظ فيه شي حوايج اللي غرب، هو انه يعني واخا كيتزادوا السنين عام مور عام ولكن الهيئه ديالو يعني ما كتبدلش. يعني صحابو كاملين يعني الهيئه ديالهم يعني طوالوا كبروا، يعني كيبان ان الطفل راه كيكبر ولكن هو يعني بقى في نفس المرحله. هذه الحاجه هذه اللي خلاتهم انهم ياخذوه لعند الطبيب باش يكتشفوا شنو السبب ديال هذا الشيء. من بعد ما خداوه عند الطبيب اكتشفوا ان عنده نقص ديال الهرمون ديال النمو. هنا الطبيب خرج له بزاف ديال اللي باري خصو يديرهم يعني بواحد الشكل اللي هو كتير بزاف، وكانوا كيسبوا له في واحد الالم. وتخيلوا ان دري يعني في عمره 10 سنين يعني كيتعرض لهذا الالم القوي، واخا هكاك يعني كان صابر. ولكن هذا العلاج هذا كان كيكلف العائله ديالو مئات الدولارات، يعني كان غالي بزاف. يعني تخيلوا 100 دولارات في شهر واحد. وهذا الشيء خلى ان العائله ديالو يعني ما تقدرش انها تكمل العلاج ديالو، وحتى النادي اللي كان مشارك فيه تخلى عليه. يعني ما هو ما قدرش على هاد يعني ضياع الفلوس. يعني بالنسبه لهم هما انه يعني كيخسروا على واحد الفلوس اكثر ما كيدخلوا من عنده الفلوس. وهنا المستقبل ديال هاد الطفل هذا سالا قبل ما اصلا انه يبدا. ولكن هاد الطفل هذا ما استسلمش، يعني بقى كيلعب واخا الظروف كامله اللي دايره به، بقى يعني كيلعب كره حتى جا واحد النهار اللي هنا تغيرات حياته 100 درجه. هنا فاش كان عمره 13 عام كان كيلعب يعني شي ماتش، وهنا كان واحد السيد اللي كيكتشف يعني المواهب، كان من نادي في اسبانيا، شافوا يعني صافي يعني قال هدا راه موهبه اللي ما يمكنش انها تعوض، وقرر انه يمشي عند النادي اللي هو معاه باش انهم يقول لهم راني شفت واحد الموهبه اللي ممكن انها تغير يعني مسار ديال النادي بشكل كامل. ولكن هما يعني ما كانوش تايقين به، واخا هكاك هو بقى مصر على داكشي اللي شاف، وقرر انه يجيبه من بلاد الفضه حتى لاسبانيا ودار معاه عقد. وهذا العقد هذا كان تقال ان دار غير على كلينكس، يعني باش تعرفوا يعني القيمه ديال الاستهتار. يعني ما كانوش تايقين في الموهبه ديالو، يعني النادي كان تايق فيه غير داك الشخص بوحدو، وقال له انا غنتكلف لك بمصاريف ديال العلاج ديالك كامله، ولكن انت خصك غير تركز لي غير على الكره، غير اللعب، هذا هو الاساس. غادي نوفر لك السكن، نوفر لك كل شيء، ونوفر لك حتى العلاج اللي هو غالي بزاف، ولكن تركز لي انك تلعب مزيان ويعني وتزيد تقوي المهارات ديالك اكثر. وبدا كيلعب مع الناشئين ديال داك النادي حتى وصل العمر ديالو 16 عام. هنايا انتقل للفريق الاول، وكانت هذه بحال تقولوا تجربه ليه باش يعرفوا واش انه يخليوه لاعب اساسي او لا. ولعب اول مباراه ليه كانت في 16 اكتوبر 2004، وقدر انه يسجل اول هدف ليه مع النادي في 1 ماي 2005. وهكا قدر انه يدير بلاصه يعني كبيره مع النادي، ورجع عنصر اساسي في هذا المشروع الكروي. وهذا قدر انه يربح الكره الذهبيه لافضل لاعب في العالم من 2009 حتى 2012، يعني متابعين. وهذا الحدث التاريخي ما عمره وقع. وقدر انه يربح نفس الجائزه 2015 و2019، وربحها حتى هذا العام هذا 2021. وكان السيد هذا خدا الرقم القياسي يعني في الربح ديال الكره الذهبيه، يعني 7 ديال المرات. وربح جائزه افضل لاعب في العالم مره واحده، وهذه الجائزه هذه بدات كتقدمها الفيفا هذه مده ديال 5 سنين. وهكا غيكون هذا اللاعب هذا قدر انه يحقق 95 لقب فردي على مستوى اسبانيا وعلى مستوى اوروبا والعالم كله. هذا الشخص هذا قدر انه يكتب برجله تاريخ للنادي، وقدر انه ينقل يعني النادي من بلاصه لبلاصه اخرى كاع، وقدر انه هو يكون احسن افضل لاعب في التاريخ. وهذه هي القصه ديال اليوم، وهذه هي الشخصيه ديال اليوم، شخصيه اللي سهله كتبان ليا. المهم كنتمنى انكم تكونوا تبعتوا التسلسل، انكم ما عرفتوا الشخصيه. كنتمنى انكم تشاركوا في التعليقات وتقولوا لي شكون هي الشخصيه. كنتقرا جميع التعليقات ديالكم، وما تنساوش انكم تضغطوا على داك الزر الاحمر واللايك ديالكم باش هكا نستمر في تنزيل بحال هذا المحتوى الا كيعجبكم.
وحتى نتوما الا عندكم اقتراحات ديال شخصيات اخرين انني نعاودهم لكم بهذه الطريقه، يعني قولوها لي في التعليقات هي. ودابا ما عليا نقول لكم بسلامه عليكم حتى نشوفكم فيديو اخر في قصه اخرى. سلامه. السلام عليكم، كنتمنى تكونوا بالف خير وانتم كتشوفوا هذا الفيديو. الى اول مره كتشوفوا القناه ديالي ما تنساوش انكم تشتركوا فيها بالضغط على زر الاشتراك الاحمر اللي كاين لتحت، وتفعلوا جرس اللي حداه، وديروا لايك الا عجبكم الفيديو. بهاد الحركات البساط يعني كتشجعوا القناه ديالي باش تبان عند الناس اكثر، وهكا كتشجعوني حتى انا نزيد ننزل محتوى اكثر. بالنسبه للشخصيه ديال الفيديو اللي فات كانت هي ليونيل ميسي. بزاف ديال الناس اللي يعرفوه، يعني كانت شخصيه يعني سهله بزاف. ودابا ما عليا نقول لكم، خليكم مع الانترو باش نبداو في القصه ديال اليوم. الشخصيه ديال اليوم رسام وفنان تشكيلي تزاد في عام 1904 وبالضبط في اسبانيا، وكان من اهم الرسامين الفن السريالي في القرن العشرين. وهذا الفن هذا يعني الشكل ديالو غريب، يعني كيكون فوق الواقع، شي حاجه يعني ماشي طبيعيه، ولكن هذا الفن هذا كيكون ديما من موراه رساله. كما كتشوفوا في هاد اللوحات اللي كيدوزوا قدامكم، بطبيعه الحال حتى واحد ما عارف هذا الفنان التشكيلي يعني شنو المغزى ديال هاد اللوحات ولا شنو الهدف ديالهم، ولكن كل واحد والخيال ديالو، كل واحد كيفاش يبغي يفهم هاد اللوحات. هاد الرسام هذا موهبه ديالو بانت في واحد السن اللي هو صغير بزاف. يعني تخيلوا ان اول لوحه رسمها كان في عمره 7 سنين، وطبعا العائله ديالو يعني شجعته ودارت له واحد استوديو خاص به باش يرسم فيه اللوحات ديالو. كان دار اول معرض ليه، يعني علق فيه اللوحات اللي كان فاش كان في عمره 14 عام. في عام 1922 دخل اكاديميه سميتها سان فرناندو في مدريد. فاش دخل اكاديميه الفنون يعني كان واحد الطالب اللي مجتهد، داخل سوق راسو ما سوقو في حد، ما مهتم بحد، يعني عايش غير في المحيط ديالو، كيمشي ياخذ الدروس ديالو كيرجع صافي، يعني واحد الانسان اللي ترونكيل. لكن من بعد يعني رجع واحد الانسان اللي غريب، يعني رجع في شكل كيطول الشعر ديالو، يعني ربى المسطاش ديالو ورجع كيقلبو، يعني رجع واحد الانسان اللي مختلف على داك الانسان اللي كان قبل. بدا كينتقد في الاساتذه، كيعترض على اي قرار يعني خرجته الاكاديميه، بدا كيحرض صحابو، زعما كيحاول انه يدير الشغب. المهم يعني كيبغى يرونها وسط الاكاديميه. وهنايا نضت الاكاديميه وهي تجري عليه. من بعد شد في الحبس لحقاش كان كيدعم حركه الانفصال في اسبانيا في ديك الوقيته. والمشكل ان ما كان عنده حتى شي تتبع سياسي، يعني ما مهتمش كاع بالسياسه، ولكن هو كان كيبغي يدخل غير في شي مشكل وصافي، يعني باغي غير المشاكل، ما هموش هو زعما واش مع هذاك الشيء ولا ماشي مع داك الشيء. هو الهم ديالو هو ينوض السطح. في عام 1926 رجع مره اخرى الاكاديميه من بعد ما خرج من الحبس، ولكن هذه المره الاكاديميه جرات عليه وطرداته بشكل نهائي، صافي ما يعاودش يرجع. لحقاش ناض قال في واحد المره يعني ما كاينش شي واحد في الاكاديميه يقدر او لا عنده المؤهلات انه زعما يمتحن قدامي. هنايا بسبب هذا الغرور ديالو جرات عليه الاكاديميه بشكل صافي ما تعاودش تجي عندنا. هنايا رجع مشى لباريس، وهو كان كيمشي شحال من مره، وتما كتلاقى مع بزاف ديال الرسامين اللي مشهورين، مناتهم بيكاسو، خوان ميرو. وبدا كيقرا نظريه فرويد يعني في التحليل النفسي. نكتب لكم السميه ديالو هنا، ما عرفتش واش نطقتها صحيحه. وهنا بدا كيتاثر بزاف بداكشي اللي كيقرا، وهنا بدا كيرسم لوحات سرياليه اللي غريبه وما مفهوماش، بحال كتقولوا ابتكر واحد الواقع من الاحلام ديالو وخلاه في لوحه. عام 1929 شارك في تأليف ديال مجموعه ديال الافلام الصامته، من بيناتهم الكلب الاندلسي. وهذا الفيلم يعني خدا واحد الانتقاد كبير، حتى من الناس اللي مهتمين بالفن السريالي يعني انتقدوه. وفي ديك الفتره تعرف على الشاعر بول الورد مع المراه ديالو الروسيه الينا، ما قلتش الكنيه ديالها وما نكتبها لكم حتى هي هنايا. بعد رجع كيبغي هاد الينا،
وارتبط بها وبدلت هي السميه ديالها، رجعتها سميتها جالا، وهي كانت كبر منه ب10 سنين. ويعني وكانت كتعاونو في بزاف ديال الحوايج، هي اللي كانت مسؤوله على المعارض ديالو وكتعامل مع الوكاله وكتسني العقود، يعني كانت مكلفه له بكل شيء، لحقاش هو يعني كان عايش في العالم ديالو الخيالي وما قدر يسني حتى شي ورقه. تزوجوا في واحد الاحتفال اللي هو كبير بزاف وحضروا له يعني معظم الناس اللي في الحركه السرياليه، وفي الثلاثينات رجع من رواد السرياليه في اوروبا. وفي عام 1931 رسم اشهر لوحه عنده اللي هي هذه، السميه ديالها استمرار الذاكره، كاينه دابا في متحف الفن الحديث في نيويورك. في هذه الفتره هذه بقى هذا الرسام يعني مشهور بجوج ديال الحوايج، باللوحات ديالو وبالشخصيه ديالو اللي غريبه. هذا الرسام هذا كان كيدعم فرانسيسكو فرانكو اللي دار انقلاب في اسبانيا، كانت بسببه يعني وقعت حرب اهليه في الثلاثينات. فاش بانت الحركه النازيه في المانيا هنا بدا كيرسم حتى هتلر بواحد الصور اللي غريبه، وهنا خلى الحركه السرياليه يعني تخاف على المظهر ديالها قدام العالم. هنا قرروا انهم يطردوه من الحركه ديالهم. بدا كيصمم مسرح ومتحف بالاسم ديالو في مدينه سميتها فيغارس في اسبانيا، بناه في بلاصه المسرح اللي كان يعني تدمر في حرب اهليه. فتح المسرح ديالو في عام 1974 وكان يعني عرض فيه جميع اللوحات ديالو اللي كان دار. هذا المسرح كان غريب بزاف، يعني كان من اغرب المسارح لحقاش يعني كان كيعكس الشخصيه ديالو. وفي عام 1980 يعني جاه اضطراب حركي اللي خلاه انه ما يعاودش يقدر يرسم، ومن بعد عامين توفات الزوجه ديالو ومشى عاش في القصر ديالو اللي كان شراه. وفي عام 1984 يعني القصر ديال هذا الرسام تحرق بواحد الشكل، زعما تحرق كامل يعني في واحد الظروف اللي هي غامضه، يعني ما عرفوش واش كان باغي ينتحر او لا، يعني تشعلات بوحد العافيه. الرسام ديالنا تعرض لحروق خطيره بزاف، من بعد ما داوه انه تعالج يعني في السبيطار وكلشي، من بعد داوه صحابو للمتحف ديالو باش يعيش فيه وباش حتى تما كيقابلوه لحقاش كان جالس يعني في كرسي متحرك. في عام 1989 مات هذا الرسام بسكته قلبيه وتدفن في المسرح ديالو. هي الشخصيه ديال اليوم، ولكن نقول لكم واحد المعلومه صغيره تقدر ان تزيد تعاونكم. الوجه ديال هذه الشخصيه تخدا ودار على شكل ماسك ودار به واحد المسلسل اللي مشهور بزاف في اسبانيا. المهم حاولوا انكم تعرفوا شكون هي الشخصيه. دابا ما عليا نقول لكم بسلام عليكم حتى نشوفكم فيديو اخر وبقصه اخرى، ولكن قبل ما تنساوش التعليقات لتحت تقولوا لي اسمي ديال الشخصيه، او لا ممكن تقولوا لي غير الماسك فاش تستعمل مثلا. المهم دابا ما عليا نقول لكم بسلام عليكم. السلام عليكم، كنتمنى تكونوا بالف خير وانتم كتشوفوا هذا الفيديو. الى اول مره كتشوفوا القناه ديالي ما تنساوش انكم تشتركوا فيها بالضغط على زر الاشتراك الاحمر اللي جاي لتحت، وتفعلوا الجرس اللي حداه وديروا لايك الا عجبكم الفيديو. بهاد الحركات البساط غتخليو ان القناه ديالي تبان عند الناس اكثر. اول حاجه بغيت نعتذر على الفيديو اللي فات باللي التعليقات ما كانوش محلولين، هادشي يعني ماشي انا اللي سديتهم، يوتيوب اللي سدهم. ممكن ان السياسه ديال يوتيوب يعني ما وافقتش على المحتوى ديال داك الفيديو. كنظن واخا انني كنشوف بزاف ديال لي فيديو د ناس اخرين اللي كيديروا يعني قضايا اللي اكثر من هكاك وكيكونوا التعليقات اللي محلولين، ولكن ما عرفتش انا علاش بالضبط تسد، الله اعلم. وحاولت انني ننزلو مره اخرى ونبدل العنوان، ولكن نفس المشكله ما تحلوش التعليقات. ولكن ماشي مشكل. بالنسبه للشخصيه ديال الفيديو اللي فات كانت سميتو تيد باندي. المهم هذا الفيديو هذا يكون تعويض لكم على الفيديو اللي فات لحقت ما كانوش فيه تعليقات على داكشي. هذا الفيديو غننزلو يعني قبل من السبت. المهم كنتمنى انها تعجبكم. دابا عليك نخليكم مع الانترو باش نبداو في القصه ديال اليوم. شنو الراي ديالكم الا اختارينا 7 ديال الناس وقررنا ان واحد فيهم اللي يعيش والباقي كله يموت؟ اولا بطريقه اخرى
غنختاروا من 7 المليار انسان في العالم كامل مليار واحد اللي بقى عايش. وهاد المليار اللي غنختاروا غيكونوا من احسن انواع البشر من ناحيه ديال الجينات الوراثيه والوضع الاجتماعي. وبطبيعه الحال هاد الناس هادو اللي غيبقاو عايشين غيقدروا انهم يتمتعوا بالموارد ديال الكوكب يعني بوحدهم. هاد الفكره هذه اللي كتخوف بدات كتبان في التسعينات، ومول هاد الفكره يعني ما معروف شكون، يعني كيتقال انهم منظمات لي سريه نفوذهم قوى من بزاف ديال الحكومات في العالم، ومن ضمنهم حتى امريكا براسها. هنري كيسنجر وزير الخارجيه الامريكيه السابق يعني كان قال في واحد اللقاء صحفي، غنقول لكم غير المختصر المفيد وغنكتب لكم شنو قال، يعني دابا غيدوز قدامكم لحقاش يعني فيه واحد المصطلح ما خصنيش نقولو عاوتاني في الفيديو. كان قال بلي حنا كنعيشوا في واحد العصر، في هذا العصر هذا ديال هذا المشروع، وهما ما محتاجينش انهم يقضيو على 6 المليار يعني دابا، ولكن غيسقيوهم يعني الموت يعني شويه بشويه كل نهار. في ولايه جورجيا الامريكيه كاينين واحد اللوحات ديال الجرانيت اللي ما معروف شكون دارهم او السبب ديال الوجود ديالهم، ومكتوب فيهم 10 ديال الوصايا للبشر بلغات اللي مختلفين من بيناتهم العبريه والعربيه. القاعده الاولى كتقول يحاولوا انهم يخليو عدد ديال الجنس البشري قل من 500 مليون نسمه. والوصيه الثانيه كتقول حاولوا انكم توجهوا التناسل يعني بواحد الحكمه مع تحسين ديال نوع البشر. والثالثه كتقول حاولوا اننا نوحدوا توحيد البشريه بلغه جديده وموحده. وباش غيزرعوا هاد الفكره او هاد المشروع يعني في عقول ديال الناس، بطبيعه الحال لاش هيتجهوا لهوليوود وبداو كيحطوا هاد الفكره يعني بزاف ديال الافلام باش هكا يحاولوا انهم يرسخوها في الذهن او لا الوعي الباطني ديال الناس. من اشهر الافلام اللي هضرات على هاد النظريه هذه فيلم افنجرز انفينيتي وور، وشفنا فيه ان ثانوس يعني بطل ديال الفيلم يعني كيحاول انه يقضي على نص سكان العالم، وشفنا ثانوس انه كيحاول انه يقضي على نص سكان العالم باش هكا يعني النص الاخر يقدر انه يستمتع بموارد طبيعيه ديال هذا الكوكب الكبير. وحاولوا انهم يبينوا في الفيلم ان ثانوس يعني هو يعني عنده الحق بداكشي اللي كيدير، يعني ماشي شي حاجه اللي خايبه. والمشكل الكبير ان بزاف ديال الناس يعني في هذا العالم كامل اللي حنا عايشين فيه يعني تعاطفوا مع ثانوس يعني وايدوه. هادشي كامل ودار يعني عبر مواقع التواصل الاجتماعي. وهاد الناس هادو يعني بداو كيقولوا ممكن انه يكون عنده الحق، علاش لا، يعني باش النص يعيش مزيان ويتمتع يعني موارد ديال الطبيعه ويعني ويعيشوا بخير وكل شيء، يعني خص النص في وسط هاد الاحداث هادي اللي كيوقعوا دابا في هاد العالم كامل وهاد الشيء اللي كنعيشوه دابا. بزاف ديال المفكرين ربطوا يعني هاد الاحداث بهاد النظريه هادي اللي كنعاود عليها اليوم. واللي زاد من هاد الافكار اكثر هو فيلم كونتاجن اللي تعرض في 2011 يحكي على مرض اللي انتشر في الصين وقضى على 26 مليون نسمه يعني في العالم كامل. والمشكل ان يعني في الفيلم يعني عاود يعني شي حوايج بالتفاصيل، والمشكله انهم وقعوا في الحياه الواقعيه قبل ما اصلا انها توقع، من غير ان يعني المرض يعني بدا من الصين اللي فيها اكثر من مليار انسان وانتقل حتى الهند اللي تهي فيها يعني مليار انسان. يعني كون لا قدر الله يعني ما حدوش من الانتشار ديالو، كون بصح يعني كان قضى على تقريبا 2 المليار نسمه يعني في دقه واحده. هذه كتبقى مجرد نظريه ما يمكنش اننا ناكدوها وما يمكنش اننا ننفيوها في نفس الوقت، ولكن يعني بزاف ديال الحوايج اللي كيخليونا اننا نثيقوها، وكاين بعض المرات يعني كتخلينا اننا ما نتيقوش، يعني كنبقاو متضاربين واش نتيقوا ولا ما نتيقوش. هي القصه ديال اليوم، حاولت انني نغير لكم شويه، ما نجيب لكم شخصيه، جبت لكم نظريه باش نتوما تحاولوا تعرفوا شنو السميه ديال هذه النظريه هذه. ودابا ما عليا نقول لكم اول حاجه قبل ما نقول لكم بسلامه، التعليقات لتحت يعني قولوا لي يعني شنو سميت النظريه. وكما قلت لكم راه كيعجبني بزاف انني نقرا التعليقات واللايك ديالكم بزاف، حيت هكا يعني كنعرف ان يعني المحتوى كيعجبكم انني نستمر فيه. وممكن ان تكون هذه هي الحلقه التاليه من هذه السلسله حتى نرجع لكم ان شاء الله يعني بحلقات جداد مره اخرى. نحاول نبدا في سلسله جديده ان شاء الله. ترقبوا، مهم كاينه سلسله في الطريق. ودابا ما عليا نقول لكم بسلام عليكم حتى نشوفكم في فيديو اخر. باي باي.